كشرة. يا الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا شروه، خلاص ميونتي، خلاص غلطتي ما غلطتي، اكمل الفيديو ميونتي. اليوم عندنا شروه، بيع كل الكميه، 13 كرتون، الكرتون به 25 زوج، تصفية ماركات صينيه، جوده عاليه. الزوج ب3 دولارات. هو نفسه هذا عرضته بدولارين قبل فتره، يمكن خمس اشخاص حجزوه ووعدوني على الدفع وما دفعوا. المهم انا صعدت السعر عقوبه عليكم، ولان انا كل ما افتحه ويغلفون الموظفين ياخذون من عندي فلوس مرة ثانيه. فالمهم اليوم الزوج ب3 دولارات، بيع كل الكميه، 13 كرتون. اشوفكم البضاعه. طبعا البضاعة جوده راقية صراحه. راح نبدي من اول كرتون لاخر كرتون. بضاعة جوده عاليه. هذه ماركه، كلها هذه الماركه، تمام، ماركة صينيه، ما بيها اي مشكلة بالتصدير لان مو تقليد، هاي ماركة حقيقيه، جوده عاليه، بضاعة راقيه، كلش حلوه. شوفوها، فشي راقي، اكو بفرو، اكو بدون فرو، مختلط. بيع كل الكميه، 13 كرتون، الكرتون ب 25 زوج، موديلات تخبل، جوده عاليه، قياسات 35 الى 40، قياسات مخربطه، يعني مو standard قياسات كامله، لا مخربطه، لكن يطلع عندك قياسات بيها وموديلات بيها. بضاعة كلش حلوه، جوده عاليه، بعدها بترابها على قولتهن. جلد طبعا، شوفوها، شوفوا الجلد مالته، جوده عاليه. هاي كلها ماركات. الزوج ب3 دولارات، بيع كل الكميه، 13 كرتون، الكرتون بيه 25 زوج. هذا اول كرتون، خليكم متابعين ويانا، راح نكمل ان شاء الله نفتح البضاعه. ما عندي فقط هي هاي الشروه، تخلص بعد ماكو. شوف الموديلات، الجودة، شوفوا جلد.这个没你没店买头，没有小的买头不是的，没有小的买头，是不是你忘记了？哎，哦有的，我大概错了。شوف الجودة مالته، باعوا البضاعة. بيع كل الكمية، 13 كرتون، الكرتون بي 25 زوج، كلها جودة عالية، بضاعة كلها جودة عالية. هذا شنو الابيض؟ تراب. okay، نجي الكرتون اللي بعده. هذا الكرتون اللي بعده. شوف، شوف الجودة، الموديل، الشكل، ب3 دولارات فقط. شوف هذا الموديل نفسه بلونين. هذا نفس الشيء، يمكن هذا الكرتون بهذا الموديل، اي هذا الموديل، اوه روعة، بهذا الموديل لكن قياسات ممتاز. نفس الشيء. ننتقل للكرتون اللي بعده. انا سابقا البضاعة اللي بث عليها وما تنباع انزل سعرها، لكن هاي البضاعة بثيت عليها وما انباعت، صعدت سعرها من دولارين سويتها ب3 دولارات، عقوبه عليكم، لان ما تعرفون ايش قد اتعب انا بالبضاعه من نبث عليها اكثر من مرة. شوف هذا روعه روعه. اوه هذا بالليزر مشتغله يمكن، لا قالب مو ليزر، مثقب، اي مثقب. هذا شلون حلو. okay روعه، هذا الموديل كرتون نفس الشيء لكن بيه قياسات. ننتقل للي بعده. اوه هذا رائع صراحة، شغل جميل. شوف صيفي. شوف الروعة، روعة الموديلات. شوف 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 شوف. اوه هذا راقي. نفس هذا الموديل صار عندنا يعني بلونين، هذا الموديل صار عندنا بلونين. انت بس باع الجلد، باع الجلد، باع الشغل مالته. هذا عندنا 2块钱. هذا عندنا بدولارين، من ياخذه يخلصنا من عنده؟ اوه هذا حلو، كلش حلو هذا. شوف روعه هذا الموديل. مرات بعض الكراتين يطلع بها نفس الموديل، فهذا فشي top، يعني نفس الموديل بقياساته، فشي كلش روعه. هذا فرو، هذا بدون فرو. شوف كلش جميل هذا. ايش قد قياسه؟ 35 هذا؟ ما اعرف قياساته ايش قد، لان هذا مكتوب بالارقام. This is mean 35 230. 230那是30几码的呀？230那是30几的？36。 اه 36. انا ما اعرف بالارقام. اوه هذا روعه. شنو هاي؟ شنو هاي؟ معين؟ ها؟ هذا فرو. هذا نفسه. هذا غير شيء. واو باح هذا الموديل روعة. هذا اعتقد نفس الموديل، اي نفس الموديل اللي طلع عندنا، صار عندنا ثلاث الوان. باعوا هذا الموديل؟ اي هذا الموديل باع. هذا الموديل صار ثلاث الوان، هذا اللون وهذا اللون وهذا اللون، شلون حلو. الموديل هذا صار من عنده ثلاث الوان، فالشي راقي. بلاش عمي، هيك حذاء وهيك الجودة ب3 دولارات صراحة بلاش. انا سابقا قلت لكم حتى ب5 دولارات ممكن نبيعه هذا. شوفوا بعده بچيسه روعه. انا ما جاي افتح كل الازواج، ما يحتاج يعني، ولا عندي وقت اصلا افتحها كلها، فافتح هيك شيء عشوائي واشوفكم. انتقل للكرتون اللي بعده. شوف شوف الشكل باع، من اقول لك جلد جلد، باع البطانة مالته. وين السحاب؟ شوفونه؟ شايف الف خير اللي راح ياخذها ب3 دولارات، واللي ما اخذها بدولارين خليه يظل يتحسر، يباع على الفيديو يتحسر. اوه شوف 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 عمي، شوف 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 بعضها من انا وسخ. هاي شنو مثلا كانت بمول او بمحلات فيفحصوها، يعني ها خلنا نقدرها، ما عجبتني اعوفها. هذا شامو احنا نسميه. هسه خلصت، بعد عندنا كم كرتونة تخلص الكمية. هسه راح نفتح فد كمية قليله وسريعة على مود لا اتاخر، لان انا عندي شغل ووقتي جدا ثمين صراحة، ما احب وقتي يضيع بدون فائدة. شوف هذا، شوف هذا، ننتقل للي بعده. احمر احمر احمر، هذا كله احمر روعه. يمكن هذا الكرتون كله نفس الشيء، لا مو نفس الشيء، هذا غير شيء. روعه. شوف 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 شلون موديل يخبل. يلا خلاص بعد لنا بس كرتون واحد ونعتبر احنا فتحنا البضاعة كلها. شوف شايفين الف خير، راح يصير سباق اليوم على هاي البضاعة، اللي يدفع الاول ياخذها، بعد ماكو شيء اسمه حجز. بعد ما تورط وياكم. اي واحد يدفع انطيه البضاعه، ما يدفع خلاص اخليكم تتسابقون على البضاعه، لان هيك اذيتوني، كلش اذيتوني والله. شوف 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 شلون حلوة هاي، روعه. اكثرها جلد لو شامو. وهاي فتحنا البضاعة كلها، والى هنا ينتهي البث، والسلام عليكم ورحمة الله، مع السلامة. والله.